في زمان جدع غلبان، كان خفيف اليد، كان بيسرق عشان اللي حواليه. فهمني بقى ايه حكايتك؟ النص ده كان شيخ النشالين. معرفش ايه اللي وكسك في الحلال. شاكر. هو انت صحيح لا مؤاخذه مناضل؟ ده كلب انجليز ما يتخيرش عن سعادتك. انا اخويا جوه اسمه محمود بيقولوا تصبر رصاص، راح واخدينه على بين كده. هتطلعه ازاي بقى؟ انا اتعابي 700 جنيه. هنرجع للشغل القديم وملاعيب. عايزين بطه تشتغل معانا. انت ليه عايز تشغل ناس تاني معانا؟ هي الملاعيب الجديده كده لازمها فرقه. القبض على نشال مش هيحل مشكله النش. انت بتضربيها كده ليه؟ ده انا جوزها ما مدتش ايد عليها. سيبها والنبي تضربني، خليها تطلع العفريت. ده درويش وده زقزوق ودي رسميه. انتوا عارفين ان البلد دي ما بتحترمش. طب ممكن تقول لهم انت ان البلد دي ما بتحترمش غير البهوات؟ بيقول لكم البلد دي ما بتحترمش غير البهوات. شغل بقى انت شويجري ده. سيبها تكمل هي يا معلم بقى. هنقلب مصلحه الطيران. انا لا يمكن اسرق واسرق ابدا. اللي بقينا بنهرب بيه بيتها على نص. فين نمت امبارح بعد السرقه ما تمت؟ انت بتعمل ايه هنا؟ بأمن نفسي. فاكر العقد ده جبناه منين؟ بالبيس. باريس. باريس. Sit down. That's me. أنا مرات الحاج وده ابني. ده انتوا نورتونا. شرف ليا ان ضمامي اكون حرامي معاكم في العصابه. حبيبي خلاص. اسمع السلطة عن عصابة الأشياء. يا ده بطل. النص مجرم. عايزين يشوهوا صورتنا قدام المحتل. الناس شايفينه بطل. اللي هاري يعرف. الحمد لله على السلامه يا عبد العزيز. لازم نبقى زي كتاب الانجليز، حد يموه وحد يشارك وحد يكوش من ورا وحد يضرب. بلد ايه اللي في دماغك يا ناصر؟ قضيت على الاحتلال. عملت ايه؟ ما كنتش اقصد. انا احمد افندي درغام، اخويا الصغير لوحده عنده مزرعه مليانه تران. شفت بقينا اهل ازاي؟